تشوفنا في هايد بارك ودوك تشوفنا في لندن، سبحان الله. فيديو هذا. ان شاء الله نشوفوا partout. ايوا، اش تقول لحبابنا في ليدز؟ نقول لهم surtout عبد الحق، شنو نقول عبد الحق؟ نقول لها تهلاو، الغربة ما هي سهله. واحد يكون دائما positif مهما تكون طالعه وهبطه. الدنيا هذه واحد ربي كي يحبوه يبليه بالمشاكل. C'est-à-dire chaque fois يصرى ال problème تخمم باللي خليني نهضر. كيف في صنعاء؟ لا، ماشي صفعة، اداب، الاداب، الكلام. يكون واحد يهضر ما يهضرش بدون منطق. كما عايشين في l'Angleterre متعلم، شوف les Anglais خلي دائما خلي الواحد الاخر يهضر من بعد هو يهضر من بعد. المهم سيدي، النصيحة اللي نعطيها لكم، الدنيا يشرب فيها مشاكل، وانا تبان لي واحد اللي ربي يبغيه يكثر له المصائب، علاش؟ باش ينحي له الدنيا. انا هكذا، ولا صرا لك مشكل، la seule arme تقدر تيتيليزيها هو الصبر وشدوا في ربي يكونوا positif. الرئيس تاع la Colombie كيسموه؟ وزر المطاخر نتاع. شي اوسيماتا. كارلوس اوسيماتا. كارلوس، خوان كارلوس. هذا مهبول كارلوس، يسموه الزنبالوك، ضرب غايب مثلا. تيكي تاكا تيكي تاكا. جاوز كان ما كثروش. صحيح. سمارت. صحيح. لازم غير شوي. واحد.